سلام لي زامي، مرحبا بكم في لا فيديو جديدة اللي غادي نكملو فيها الكور ديال الموديول ديال الميكرو ايكونومي في الكومبورتمون ديال الكونسوماتور. شفنا ديجا لابروش كاردينال، دابا غادي نشوفو لابروش اوردينال ولا لا ميثود اوردينال. الوغ لا ميثود اوردينال، الانديفيدو هنايا كيكون قادر على انه يدير ان اوردر، واحد ليشيل، واحد سلم اولا واحد التراتبيه ديال الافضليات ديال هادوك لي بيان اللي باغي كونسومي. اوكي. الوغ l'approche ordinale suppose que l'individu est capable d'établir un ordre de préférence entre les biens. Tout simplement, c'est classer, c'est donner un ordre entre les préférences des biens. Alors, كيفاش كتتم لينا هاد l'approche ordinale، هاد الكلاسيفيكاسيون، هاد l'ordination ديال les préférences ديال les biens par les courbes d'indifférence. Les courbes d'indifférence اللي كيمثلوا ليا فيهم هاد les préférences et من بعد كيخليونا اننا نحصلوا على لو بوين ديكيليبر ديالنا من خلال لو غراف، يعني من هادوك لي كورب d'indifférence et aussi par le calcul. اوكي، نشوفوا شنو هما لي courbes d'indifférence. Voilà la représentation des courbes d'indifférence. Les courbes d'indifférence كيكونوا se forment de plusieurs courbes في واحد le graphe اللي كيكون في les abscisses ديالو le bien x, les ordonnées le bien y. Alors هما اصلا تسماو des courbes d'indifférence حيت sur la même courbe كيكون l'indifférence ما بين les biens اللي كيكونوا يعني كيكون عندهم le même niveau de satisfaction. OK, A et B ont le même niveau de satisfaction. يعني أنني ناخذ A ou le B, le consommateur ici est indifférent. OK, عاوتاني C et D راه عندهم le même niveau de satisfaction. C'est pourquoi on appelle les courbes d'indifférence. هاد les courbes d'indifférence عندهم des propriétés، عندهم مميزات. lesquelles؟ أول حاجة les courbes d'indifférence est toujours décroissante. فوالا كيف ما كنشوفوا هنايا راه عندنا les courbes d'indifférence décroissantes. OK. La deuxième propriété هي أن l'utilité augmente en s'éloignant de l'origine. OK, يعني كل ما la courbe كانت بعيدة من l'origine O، كل ما هادوك le bien اللي كيكون في هذيك la courbe هو كيكون le plus utile. La troisième propriété هما أن هاد les courbes sont toujours parallèles، يعني أنهم ما كيتقاطعوش ليا هاد les courbes pas d'intersection. حيت إلا كانوا d'intersection on suppose مثلا عندي هاد la courbe الأولى اللي هنا مع هاد لا كورب اللي هنايا غادي يكون واحد لانترسيكسيون بيناتهم كيتقاطعوا ليا مثلا هنا. الوغ غتكون عندي هنا واحد لو بوين، هادوك لو بوين غتكون ابارتيان لا كورب 1 اي ابارتيان لا كورب 2 او ميم طون. الوغ هنايا راه غادي يكون عندي واحد لي دو كورب اللي هما ماشي بحال يعني لي دو كورب مفرقين، وعندي واحد لو بوين اللي ابارتيان في لي دو كورب او ميم طون، يعني شي حاجه اللي هنا لي با لوجيك. اوكي، ما يمكنش انها هذيك لو بوين كتابارتيان سي 1 سي 2 وعندها لو ميم نيفو دو ساتيسفاكسيون، يعني هنايا با d'intersection, toujours ce sont parallèles. La dernière propriété هو أن la courbe d'indifférence est convexe. علاش convexe؟ حيت la pente variée. La pente اللي كنعرفوها هي A égale la variation des ordonnées sur la variation des abscisses. YA moins YB sur XA moins XB. Alors, puisque la pente est varie, هنا راه كيكون عندي بلي راها convexe. Et la pente كتكون كنسميوها هنايا le TMS, le taux marginal de substitution. اوكي، علاش كيتسمى لو طو مارجينال دو سبستيتيسيون؟ حيت مثلا يعني باش انني نستافد من اكس خاصني نقص ايغريك اولا العكس. بحال مثلا الا كان عندي تي ام اس ايكال موان 2، الوغ هنا كنقول si x augmente de 2 alors y baisse de 2. ok. et le TMS كيكون négatif, c'est pourquoi la pente est toujours négative, c'est pourquoi on met هنا عندنا واحد ناقص باش يكون عندي le rapport
positif. اللي هو la variation des ordonnées, la variation de bien y sur la variation de bien. Alors هنا finalement le consommateur من خلال هاد لي كورب باش انه يحصل على لو بوين ديكيليبر ديالو كيمشي كيشيرشي على لا كورب اللي هي كتكون بعيده اكثر على لوريجين. مي ما نساوش بلي لو كونسوماتور راه عنده واحد لو بودجي، يعني عنده واحد لو كونترانت بودجيتير اللي خاصو يحترمو، عنده واحد لو ريفوني اللي خاصو يحترمو. الوغ هنا فاش كنمشيو كنبقاو نقلبو على هذيك لا كورب اللي بلو اوبتيمال، كنبقاو نقلبو خاصنا هنايا عندنا واحد الكونترانت بودجيتير، الوغ كناخدو لا طونجونت اللي كتكون في التماس مع الار، لا طونجونت دو لا دروات ار، يعني لا دروات ديال الريفوني كتكون هي لي بلو اوتيل، هي اللي كناخدو. الوغ هنا هاد لو بوين اللي هنا نسيت ما درتهاش هنا، دونك هاد لو بوين هي كتكون لو بوين او، لو بوين ديكيليبر. الوغ دابا بعد ما عرفنا لو بوين ديكيليبر غرافيكمون، غنمشيو غنديرو هادشي باغ كالكول ماتيماتيكمون. الوغ هنا اول حاجه كنديرو هي هذيك لو كونترانت بودجيتير كنكتبو سو فورم اون فونكسيون اللي كتكون y اون فونكسيون دو x. الوغ فوالا هنا كتكون عندي r ايغال، عارفين لو كونترانت بودجيتير x px plus y py، غادي نجيبو ال y لا بارتي الاخرى، غادي نديرو لا ديفيزيون باغ py، فوالا غادي تولي عندنا اون فونكسيون اللي هي y اون فونكسيون دو x. الوغ هنا ولات عندي واحد ليكواسيون اللي دون فونكسيون اللي هي افين. الوغ هنا خدينا بلي ا لا بونت هي اللي كتساوي ليا موان بي دو اكس سور بي دو y، وعندي هنايا بي اللي هو كنسميوه لوردوني على لوريجين اللي كيساوي ليا ار سور بي y. فوالا ليكواسيون ديالنا دون فونكسيون افين ولات كتساوي ليا y كتساوي ax plus b avec a égale moins px sur by et avec b égale r sur py. دي كالكول حتى هنا اوكي. الوغ هنا حصلنا على بلي ا كنعرفوها ديجا هي لا بونت هي لا فارياسيون ديال لي y sur la variation ديال لي x. Et on a trouvé aussi بلي a égale moins px sur py. الوغ هنا ولات عندي اون ايغاليتي وحده اخرى ديال دلتا y sur دلتا x كتساوي ليا moins px sur py بويسكو هما بجوج كيساويو لا بونت. الوغ هنا حنا ديجا عارفين بلي tms كتساوي ليا moins دلتا y sur دلتا x. هنا غادي نجيو غادي نعوضو، اي بيان سور موان غادي تمشي مع لو موان وغادي يبقى ليا بلي tms كيساوي ليا البي لو بري دو بيان x sur py لو بري دو بيان y. هاد ليغاليتي كنخدموها سولمون فاش كيكون عندي ليكيليبر ا بوين ديكيليبر في او. هنا فاش يكون عندي ليكيليبر فين نقدر نستعمل هاد الفورمولاسيون نقدر نحسب بها tms ديالي. عندنا اون اوتر ميثود اللي نقدروا نحسبوا بها tms، يعني دائما واخا ما يكونش عندي ليكيليبر، فوالا هي tms كتساوي um l'utilité marginale de x sur l'utilité marginale de y. هذه كنقدروا نخدموا بها مباشره واخا ما يكونش عندنا ليكيليبر، وهي à démontrer mais ne sont pas intéressés بلا ديمونستراسيون ديالها اوكي. الوغ هنا غادي نعوض tms ب px، يعني لا فورمول اللي لقينا دابا px sur py، غادي ندير جداء طرفين جداء الوسطين، غادي نقلب لي فراكسيون في لي دو كوتي وغادي نحصل على دوزيام لوا دو غوسن. هادي سي اون ديمونستراسيون ديال لا دوزيام لوا دو غوسن سولمون اوكي. دابا غادي نمشيو غادي نشوفو كنا خدمنا بلا دوزيام لوا دو غوسن اي بلا ميثود دو لاغرانج. لا ميثود دو لاغرانج كنخدمو باغ دو برانسيب. البرانسيب الاول شنو كيقول لك utilise la fonction appelée la Lagrange L. اوكي بحال هكذايا كتكون عندي هاد لا فونكسيون لاغرانج. فوالا لا فونكسيون ديال لاغرانج كتكون عندي سو فورم ديال ان هي كتكون اون فونكسيون ديال x y et lambda.
هادو ce sont des constantes. Alors كتكون عندي هي l'utilité ديال la fonction ديال l'utilité ديال x y plus هذيك la constante lambda fois باش نعقل عليها نعقل بلي هذه راها le contrainte budgétaire غير هي كيكون عندي moins. اوكي alors هذا بالنسبه للبرانسيب الاول. البرانسيب الثاني انني كنحل لو سيستيم suivant voilà. alors هنا كنحل هاد لو سيستيم la dérivée ديال la fonction de Lagrange en fonction de x إذا هنا كنديريفي x égale خاص كتساوي عندي 0 هنا en fonction de y حتى هي égale 0 et en fonction de lambda حتى هي كتكون عندي égale 0. غادي نشوفوا un exercice après في الفيديو الماجي ان شاء الله اللي غادي نعرفوا كيفاش كنوتيليزيو هاد لا ميثود دو لاغرانج. دابا غادي نمشيو بما يسمى لا فونكسيون دو لا دوموند. لا فونكسيون دو لا دوموند هي واحد تو سامبلومون واحد لا فونكسيون اللي كتعطيني لي كونتيتي ديال واحد لو بيان بال اون فونكسيون بدلاله البري ديالو. اوكي الوغ هاد لا كورب كتكون ديكرواسونت علاش؟ باغ لوجيك ان راه كل ما تزاد ليا الثمن ديال واحد لو بيان راه لا كونتيتي دوموندي لا كونتيتي كونسومي ديال دوك لو بيان راه غادي تنزل. اوكي سي بوركوا لا كورب ديكرواسونت. ليلاستيسيتي شنو كنعني بليلاستيسيتي؟ ليلاستيسيتي هي tout simplement une définition اللي simple كيفاش يكون ردة الفعل ديال واحد لو بيان مع التغيرات ديال الثمن ديال السعر. بحالاش دابا مثلا انا عندي واحد لو بيان كنكونسوميه مثلا نهضروا على لي طوماط كنكونسوميو لي طوماط حنا فاش يتزاد الثمن اولا فاش كيتنقص الثمن كنشوفوا هذوك لي دوموند اولا الاستجابه ديال داك لو بيان اللي هو لا طوماط كيفاش كتكون. اوكي واش كتكون رابيد اولا كتكون لونطون واش لا رياكسيون كيفاش كيرياجي هاد لو بيان فاش كيتبدل لو بري واش كيرياجي دغيا ولا كيرياجي ثقيل. هادشي اللي غادي نشوفوه مع ليلاستيسيتي هادشي اللي كتحدوا ليا ليلاستيسيتي باش كنقول واحد لو بيان راه بلو الاستيك اولا موان الاستيك اولا نو الاستيك. امتى كنقول ان بيان اللي هو نو الاستيك؟ هذا سي ان كا لي بارتيكولير. امتى؟ فاش كيكونوا عندي واحد لي بيان ا اون بروميير نيسيسيتي يعني واحد لي بيان اللي هما ضروريين مهمين بحال مثلا الا كنا غادي ندويو على لو ميديكامون ديال مثلا الناس اللي مصابين بمرض السرطان دونك هذا واحد لو ميديكامون اللي هو مهم يقدر يتزاد في الثمن وما رياجيس لا كونتيتي ديالو ولا يعني ما يطرا عليه حتى شي تغير في لا كونتيتي دوموند ولا لا كونتيتي كونسومي ديالو. علاش؟ حيت كيبقى ان بيان اللي ا بروميير نيسيسيتي اللي مهم اللي ضروري. الوغ هنا يكون واحد لو بيان اللي هو نون الاستيك كيتسمى ان بيان ريجيد. اوكي الوغ لي زيلاستيسيتي عندنا 3 الاستيك. الوغ نبداو مع ليلاستيسيتي الاولى كتسمى الاستيسيتي بري دو دوموند كتكون عندنا ليلاستيسيتي دو بيان اون فونكسيون اولا بارابور البري ديالو. Voilà la formule ديالها la variation de x sur x la variation px sur px. Généralement هاد l'élasticité كتكون négative. Alors إلا كانت عندي E égale moins 2 c'est-à-dire حنا عندنا un rapport A sur B. Alors عندي A sur B égale à moins 2. Ceci implique que A égale à moins 2 B. L'interprétation de l'héchi بلي A baisse 2 fois que B. يعني si B baisse 3 fois, alors A baisse 6 fois. Si B baisse 5 fois, alors A baisse 10 fois. إلا كانت عندي une élasticité اللي كتساوي moins 10 راه moins 10 est plus élastique que moins 2 راه واخا moins 10 صغر من moins 2 ولكن كتكون plus élastique. باش نعقل عليها نعقل باغ هاد l'interprétation اللي هي simple. كل ما مشيت جهة الانفيني كل ما كان عندي هذاك لو بيان plus élastique. اوكي l'élasticité الثانية كتسمى élasticité croisée. كتسمى croisée حيت كتكون عندي d'un bien par rapport le prix d'autre bien. OK la formule ديالها voilà كتكون
delta x, la variation de x sur x, la variation de py sur la variation py 0. C'est-à-dire كيكونوا عندي هنايا 3 كا، يا اما كتخرج ليا هاد ليلاستيسيتي كروازي بوزيتيف. في هاد الحاله كنقول بلي هادوك لي دو بيان سون دي بيان اللي هما سبستيتيابل، يعني يمكن ليا واحد نعوضو بلوطر. الوغ هاد لي بيان سبستيتيابل كيف ما قلت هما كيكونوا يعني قابلين للتعويض، واحد نقدر نعوضو بالاخر. بحال مثلا الا قلنا كوكا اي بيبسي، الا تزاد البري ديال كوكا راه لي كونسوماتور ديال كوكا غادي يمشيو يشريو بيبسي، ولا وزعما العكس صحيح، الا تزاد لو بري ديال بيبسي راه لي كونسوماتور ديال بيبسي غيمشيو يشريو كوكا، حيت بالنسبه لينا لي كونسوماتور لا ميم شوز. دونك هادو نقدروا نقولوا لهم دي بيان اللي هما سبستيتيابل. كيكونوا عندي تقدر تخرج ليا هذه لي لاستيسيتي كروازي، تقدر تخرج ليا انفيريور دو زيرو، يعني تقدر تخرج ليا نيجاتيف. فاش كتخرج ليا نيجاتيف كنقول باللي عندي دو بيان كومبليمونتير. كومبليمونتير يعني واحد كيكمل ليا الاخر. بحالاش؟ بحال الا قلنا مثلا لونكر و لامبريمونت، فهمتي؟ المداد و لامبريمونت، يعني لامبريمونت كتماشى ليا مع المداد. الا قلت مثلا لي زاسيورونس و لي فواتور، راه الا تنقص الثمن ديال لي زاسيورونس راه لي كونسوماتور يقدر اولا لا كونتيتي دوموندي ديال لي فواتور تزاد. اوكي، الا كانت هاد ليلاستيسيتي كروازي كتساوي ليا زيرو كنقول بلي هاد لي دو بيان راهم انديبوندون، حتى واحد ما عنده علاقه بحتى شي حد، حتى شي بيان ما كيأثر على الاخر. بحال مثلا الا قلت طوماط اي شوكولا، راه الا تزاد الثمن ديال لا طوماط راه ما غاديش يأثر عليا الثمن ديال الشوكولا. فوالا دابا غادي نمشيو لا ديرنيير الاستيسيتي اللي هي ليلاستيسيتي ريفوني. هاد ليلاستيسيتي كتكون لو بيان بارابور الريفوني ديال الكونسوماتور. الوغ فوالا لا فورمول ديالها. حتى هي فيها 3 كا. الا كانت هاد ليلاستيسيتي بوزيتيف ولكن صغر من واحد سو سون دي بيان نورمال، لي بيان نورمال اللي ممكن يكونسومي لانديفيدو. الا كانت هاد ليلاستيسيتي كبر من واحد اولا كتساوي واحد، دونك هنا كنهضروا على لي بيان سوبيريور، مثلا لي لوازير، الفواياج، فواتور اكسيتيرا. الا كانت هاد ليلاستيسيتي نيجاتيف صغر من زيرو، الوغ هنا كنهضر على لي بيان لي انفيريور. اوكي، ان بيان انفيريور بحال قلنا الخبز، البطاطا، سو سون دي بيان لي انفيريور. هنا غادي نكونوا سالينا لو كومبورتمون ديال الكونسوماتور. الوغ غيبقاو لينا اننا نديرو دي زابليكاسيون دي زيكزارسيس باش نعرفوا كيفاش نخدموا كلشي، هاد لي كور d'aindiférence، لا ميثود ديال لاغرانج اي توت سا في لي زيكزارسيس اولا في لي تي اولا في لي زيكزامان. دونك لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نكملوا فيها الكور ديال لو كومبورتمون دو برودكتور، اولا غادي يكونوا فيها دي زيكزارسيس عاد باش ابري نكملوا لو كور ديالنا. ميرسي والله يوفق.